التنظيم الذاتي، هناك قصور في تنظيم المتعلم لأوقاته لفعله التعليمي وينعكس ذلك على التحصيل. هناك صعوبات عامة في التحصيل الدراسي على مستوى تنظيمه المعرفي، على مستوى هناك اضطرابات في العمليات الذهنية تتعلق بدرجة الانتباه، درجة التركيز، الذاكرة، الإدراك. هذه من ضمن عناصر تشخيص الفشل المدرسي. النزوع إلى عدم الاضطراب في التعلم، انقطاعات عن المدرسة الظرفية والتي قد تتطور لعوامل معينة إلى الانقطاع المدرسي. صعوبات في الواجبات، كان بالواجبات الدراسية أو في الدراسة، تفاوت بين الانتظارات والنتائج المتحصل عليها. أيضا هناك مردودية مدرسية متفاوتة تراوح بين في مستوى النتائج الدراسية. فقدان المهارة الحركية أو الصعوبة في خلق علاقات مع الآخرين ضمن المناخ التعليمي أو ضمن الفضاء المدرسي. انعدام الثقة. إذا كما تلاحظون هنا الفشل المدرسي ليس نعت أو صفة ينعت بها المتعلم لمجرد ملاحظة تراجع في نتائجه، بل هناك عديد العناصر لتشخيص ولإمكانية إصدار حكم بأننا أمام فشل مدرسي ولسنا أمام صعوبات تعلم ولسنا أمام رسوب، يعني أمام إخفاء ظرفي يرتبط بظروف استثنائية أو غير ذلك. فبالتالي الفشل هو حكم نصل إليه بعد قيام بعملية تشخيص تستحضر معظم هذه العناصر إذن قلنا في البداية أن ظاهرة الفشل المدرسي ظاهرة مرتبطة بالمدرسة، وبالتالي هناك مقاربات مختلفة لظاهرة الفشل المدرسي. هناك مقاربات تفسر الفشل المدرسي من داخل المدرسة، أي تنطلق من التنظيم من الفضاء أو المؤسسة التعليمية. هناك مقاربات تحلل المدرسة وتفسر ظاهرة الفشل المدرسي من خارج المدرسة، أي النظام الاجتماعي أو التنظيم الاجتماعي أو المنظومة الاجتماعية. وهناك مقاربات تنطلق من الفصل ومن العلاقة بين المدرس وبين التلميذ أو المتعلم. المقاربة الأولى تسمى بمقاربة إعادة الإنتاج، وهي مقاربة تعتبر المدرسة هي تنظيم اجتماعي أولا وأخيرا، وهي كفضاء اجتماعي تعيد إنتاج السيطرة، أي أن المدرسة تروج لثقافة، هذه الثقافة هي ثقافة المسيطرين، وبالتالي فإن الطبقات الغير محظوظة اجتماعيا تعاني من صعوبات التأقلم مع المدرسة من وجهة النظر هذه، نظرا لوجود هذا الفارق بين الثقافة ما يسمى بالثقافة الفرعية، يعني ثقافة هذه الطبقات الدنيا، وبين الثقافة الرسمية التي تروج لها المدرسة. إذا حينما يحصل هذا اللا توافق أو يحصل عدم القدرة على التوافق مع هذه الثقافة، يمكن أن نبدأ نتحدث عن فشل. دائما نقول من وجهة نظر هذه المقاربة. فبالتالي الفشل ليس هو نتاج فردي، أو هو ليس نتاج أسباب دائما من وجهة نظر هذه، بل هي نتيجة لطبيعة المدرسة، كونها هي تعيد إنتاج ثقافة المسيطر، وبالتالي فهي تنتج اللامساواة، رغم أن المدرسة تعلن أنها تقوم على مبدأ المساواة وديمقراطية أو ديمقراطية التعليم، إلا أنها من جوهر وظيفتها من وجهة النظر هذه أنها تنتج وتكرس اللامساواة وعدم التكافؤ الذي مرجعه النظام الاجتماعي. إذا فالمدرسة وإن كانت تقاوم الفشل كهدف جوهري لها، فإنها هي ذاتها تفرزه. وهي وإن كانت تضمن المساواة في الفورماسيون في التكوين، فإنها تعجز
عن ضمان المساواة في إمكانية النفاذ للتكوين. من أين تتأتى هذه اللامساواة؟ تتأتى من تفاوت الحدود والإمكانيات المادية للنفاذ إلى الوسائل الأخرى المدعمة لتعميق تكوين المتعلم ولترفيع درجة وقدرته على التوافق مع ثقافة المدرسة. هناك اتجاه ثاني ما يسمى بالاتجاه العائق السوسيوثقافي، يعني العوائق الثقافية ذات المرجعية الاجتماعية. هذه تعود إلى الوسط الأسري. تعتبر الوسط الأسري عاملا أساسيا ومسؤولا عن توافق الطفل مع المدرسة أو عدم توافق الطفل مع المدرسة. فيما يتمثل هذا مسؤولية الوسط الأسري في أنه هناك وسط أسري جاف ومحبط لا يساعد على النمو، وبالتالي يؤدي إلى معوقات ويؤدي على عدم القدرة على التماهي مع والتوافق مع المدرسة. وهناك وسط أسري ثري يربط دائما بالأسر المحظوظة ماديا واجتماعيا، وبالتالي أبناء هذه الأسر يستفيدون من هذا الوسط الأسري ومن المناخ التعليمي اللي يوفر هذا الوسط الأسري، ويكونون أكثر توافق وبالتالي أكثر قدرة على النجاح المدرسي. إذا هذا الاتجاه يرد المساواة في تحصيل المدرسي والفشل المدرسي إلى أسباب خارجة عن المؤسسة، أي خارجة عن المنظومة التعليمية وخارجة عن كل حديث عن تنظيم المدرسة وما تفرزه من نجاح أو فشل. يقول أنه ثقافة الوسط الأسري تحدد المكانة الاجتماعية للمتعلم عبر هذه العلاقة المتبادلة بين المدرسة وعالم الشغل. ونعرف تأثير الأسرة وتأثير تكوين الأسرة والمستوى التعليمي للأبوين في تكون نزعات أو في تكون توجهات المتمدرس نحو المواد العلمية أو المواد الأدبية أو إلى غير ذلك، ومردودية هذه الشعب في سوق الشغل. فبالتالي تأثير هذه الوسط الأسري في توجهات التلميذ لا تكون دائما متوافقة مع نسميه نحن بالقدرة التسويقية للمدرسة لشهادتها العلمية، يعني مدى ارتباطها بسوق الشغل. ونعرف أنه من أسباب البطالة هو هذا عدم التوافق بين الشهادة العلمية لتنتجها المدرسة والجامعة وسوق أو متطلبات سوق الشغل في المرحلة التي نحن فيه أو في مرحلة معينة. إذا الوسط الأسري يعطي إرث ثقافي. هذا الإرث الثقافي يستبطنه المتعلم نتيجة التنشئة الاجتماعية، وهذا الإرث الثقافي يرتبط به ممارسة لغوية أو مستوى معين من اللغة، أي مستوى معين من القدرة التعبيرية، أو القدرة التعبيرية ترتبط أيضا بالقدرة على الفهم والاستيعاب. كل هذا يرتبط بنمط الوسط الأسري، وهذا النمط من الوسط الأسري يرتبط أيضا بالمكانة الاجتماعية والاقتصادية للعائلة ضمن المجتمع. أنماط عيش الأسرة يفرز 4 تأثيرات. أولا قلت على مستوى الممارسة اللغوية أو القدرة التعبيرية للطفل، وهذا يأثر على الاستيعاب وإلى غير ذلك. ثم على النمو المعرفي للأبناء، وأيضا يؤثر على رغبة تحقيق الذات عبر المدرسة، أي رغبة النجاح المدرسي. رغبة النجاح تتأثر بالسلطة الأبوية، طبيعة السلطة الأبوية يعني سواء الأب والأم، العلاقة الأبوية تجاه الأبناء ومدى القرب والانسجام العاطفي وفهم أبنائه والقدرة على تشخيص تبدلات في سلوكاتهم أو غير ذلك، والقدرة على قيادتهم وتوجيههم إلى غير ذلك.
ثم تتأثر رغبة نجاح الأبناء بموقف الأولياء من العمل المدرسي لأبنائهم. كما قالت الدكتورة أبوية، يتأثر بفعل المتابعة، متابعة الأولياء لأبنائهم، والمتابعة ما نقصدش المراقبة الذهاب والإياب إلى المدرسة والمخاطبة، لا، المتابعة داخل الأسرة من حيث تحصيله الدراسي، من حيث درجة تكوينه، من حيث مدى توافق نتائجه مع المستوى المرجو، لأنه دائما الأعداد ليست علامة، أو الأعداد المرتفعة ليست علامة على عمق التكوين، بدون دخول في هذه التفاصيل التي قد تكون موضوع مداخلة أخرى. المشاعر الإيجابية أو السلبية تجاه هذا التراوح بين في التحصيل الدراسي بين الأعداد المتفوقة، بين التراجع النسبي أحيانا، وموقف الأولياء منه له تأثير في إما يكون بطريقة إيجابية، إما بتمكين الابن من إعادة الثقة بنفسه والعودة من جديد إلى مسار التفوق أو مسار التحصيل الدراسي الإيجابي، أو انعدام الثقة وتأثير ذلك على مسيرته أو على فعله التعليمي. أن أشير إلى واقتصادية واجتماعية متباينة، وبالتالي لهم إرث ثقافي ومستوى لغوي وقدرة معينة على التعبير وموقف مختلف من المدرسة وتصور للذات وتقييم للذات مختلف وتصور للمدرس مختلف مجتمعيا، ومدرس هو أيضا له مرجعية اجتماعية وثقافية. هذا التفاعل يقول بين المدرس والتلميذ، حاصل هذا التفاعل له تأثير أولا على أداء المدرس وله تأثير على نتائج المتعلمين. هذه المقاربة أيضا، وهذا الجانب فعلا له تأثير كبير، لأنه نجاح الدرس لا يرتبط فقط حسن إعداد المدرس لدرسه أو تمكن من مادة التدريس أو تمكن من لغة التدريس إلى غير ذلك، بل هناك الجانب العلائقي والجانب التواصلي بين المدرس وبين المتمدرس وبين المتعلم، اللي يوفر ما يسمى بالأرضية النفسية للقدرة على تبليغ المعلومة وتقبل. هذه المقاربة ترى أن المدرس الناجح هو المدرس القادر على قيادة الفصل وعلى تحليل هذه المرجعيات وقتيا، مرجعيات وهذا الثقافي تحليله وقتيا حتى يستطيع أن يمرر المضامين من خلال الدرس. ختاما، إذا أردنا أن نخرج عن مختلف المقاربات ونحاول أن نجمع أسباب الفشل المدرسي أو عناصر التشخيص، يمكن أن نعددها بالشكل التالي. هناك الخصائص الثقافية للأسرة التي تحدثت عنها، ولها تأثير على الفعل التعليمي للأبناء شئنا أم أبينا، لأن هي عملية تتم، عملية معناها عبر التنشئة الاجتماعية وتتم على مستوى اللاوعي ولها تأثيرات واضحة. المكانة المادية والاجتماعية للعائلة وآثارها على مستوى القدرة على مسايرة متطلبات الفعل التعليمي الذي تبرمجه المدرسة مع ثقافة وأهداف المنظومة التربوية. هناك وظيفة المدرسة ومدى ارتباطها بسوق الشغل، له أو ما نسميه بالقدرة التسويقية للشهادة العلمية، له